السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى على حبيبك المصطفى. معايا حلقة جديدة، الناس تركز وتسمعنا. معايا في ظهري جمهور النادي الأهلي، ودي قصة بألف معنى. لايك واشتراك وشير على حب الأهلي يجمعنا. يلا بينا. نبيل عماد بوجبة، أحسن ستة في مصر، أحسن تمانية في مصر، أشيك وأجمد وأفخم واحد يقلد إمام عاشور. قصات إمام عاشور، كلام إمام عاشور، الحراق، المرعب سوشيال ميديا. النادي الخاص به نادي الزمالك يقرر الاستغناء عنه. نفعك دلوقتي امام عاشور؟ نفعك دلوقتي؟ انت نسخة بيراميدز كانت احسن من نسخة الزمالك. الاعتراف بالحق فضيلة. انت كنت هناك بتعرف يعني ايه الف ب كورة، انما هنا كنت بتعرف تعمل حاجة والله العظيم ولا قدمت بربع جنيه. جمهور نادي الزمالك لحد دلوقتي موقفك على رجلك عشان هو بس مش عايز الشماتة فيه، في الجمهور نفسه، مش فيك انت تولع. انت بالنسبة لك هم مش، انت مش فارق معاهم. انت بس عشان محسوب عليهم مضطرين ان هم يساندوك. والله العظيم غير كده اقسم بالله انت مالك فيها. مش بص انا جاي لك بقى من الاخر، من الاخر. انت مش بتقدم لهم حاجه، انت بتاخد منهم فلوس وبتروح تاكل في النادي وبتلبس هدوم النادي وبتطلع على سوشيال ميديا النادي بتعمل وتخلي وتسوي، انما بتقدم في الملعب لا. الجمهور كفران يابا، الجمهور كفران يابا. لا انت بتقدم في الملعب ولا حتى عارف تنفع ولا تفلح بره الملعب. ماشي، امام عاشور عمل القصه الفلانيه هعمل زي امام عاشور، عمل معرفش ايه هعمل زي، ويلي يلي يلي نفعك يلي يلي. نفعتك دلوقتي ولا اي بتنجان، كله في كله في القنص منانا. فاتمنى ان احنا نشوف نبيل عماد بوجبة في فرقه يعني ما تكونش في القاعه في الدوري. واتمنى ان انت تفكك بقى من يلي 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 وتركز في الملعب. يا ابني انت ما بتعرفش تستلم كوره، انت ما بتعرفش تلعب. دونجا انت ما بتعرفش تلعب. انا مش هكدب عليك، احنا مش في وقت ما فيهوش كدب يعني. دلوقتي احنا ما ينفعش نكدب دلوقتي خالص، ما ينفعش نفخم دلوقتي. انت مالكش فيها، انت مالكش فيها. سهله وبسيطه اهو. فاتمنى ان انت تراجع نفسك وتشوف لك مدرب كده يعرف يعني ايه باصي. باصي كده، استلم ببطن رجلك كده، طلع الكوره كده. انت مطلوب منك ان انت تطلع اللعب. انت اصلا ما بتعرفش تستلم اللعب. انت بتخاف من الكوره لما تجيلك. انت مش فاهم انت لو لابس بوط، عارف البوط اللي هو الطويل ده، كان زمانك بتعرف تلعب اكتر من كده. انما انت خالص، انت في القنص منانه زي ما انا بقول لك. نخش بقى على الموضوع اللي بعده. نركز بقى في ايه؟ في موضوع المدرب. والمدرب راح، المدرب جه. اصل المدرب مارك روزا، اصل المدرب جوزيه جوميز، اصل المدرب معرفش مين، اصل المدرب طالب 5 مليون دولار، اصل المدرب طالب 100,000 ين ياباني. في ارقام كتير راحت وجت، في اقاويل كتير راحت وجت. واخر حاجه استقرينا عليها امبارح بالليل قبل ما ننام او اول امبارح الصبح، احمد شوبير على صفحه الفيسبوك اعلن ان انا كاتب اسمه هنا خوسيه لويس ريفيرو او ريفيرو، براحتك قول اللي انت عايزه بالطريقه اللي انت عايزها. بطريقه غريبه جدا. انا ما كنتش اتوقع ان الراجل ده في الحسبان اصلا. ما كنتش اتوقع ان الاهلي ممكن يفكر فيه تماما. فكره بره الصندوق تماما، زي ما حصل مع موسيماني، زي ما حصل مع فايلر، زي ما حصل مع كولر. غالبا الاهلي ماشي على سياسه هات المجهول، كده كده هو عطشان بطولات فهاته، احنا نستنفع بيه، هنديله فلوس قليله وفي نفس الوقت هو هيكون عطشان لمظهره، للسي في بتاعه، ان هو يعمل اسم، ان هو. ففي الغالب النادي الاهلي ما بيعتمدش ارقام، بيعتمد ان الشخص اللي جاي ده فاهم اساسيات والف ب كوره عشان تقدر تديني. بس انا مش عايز منك حاجه تاني غير ان انت بتفهم كوره، بتفهم كوره، بتعرف تحرك اللعيبه، بتفهم يعني بتفهم سياسه اللعيبه. اتعاملت في افريقيا قبل كده. اصل انت ما ينفعش تجيب لي مارك روزا
زي ما كان بيتقال تجيب لي مارك روزا ياخد الشيء الفلاني وهو اصلا متعود على اوروبا وشتاء وبرد وتلج وزلازل وبراكين وحاجات كده، وما تجيبوش في ادغال افريقيا. ما هو انت جايبه في منطقه ما ينفعش اللي هو ايه اتعامل بقى، لا. يوم ما تجيب مدرب، انت اخر مره جبت مدرب اسم امتى؟ افتكر. مانويل جوزيه نفسه كان جاي لك بلا هويه، بلا هويه. دلوقتي مانويل جوزيه بيتم تكسير ارقامه، او في مدربين بيجوا عشان يكسروا ارقامه. بعده كولر، يعني لو مش هجيبها لك بالترتيب. بعده كولر كان حد يعرفه؟ لا. فايلر كان حد يعرفه؟ لا. موسيماني كان حد يعرفه؟ لا. عرفته انت بس من سان داونز، غير كده انت ما كنتش تعرف سان داونز، ما كنتش تعرف موسيماني. يعني كمسيره تدريبيه انت ما كنتش تعرف موسيماني. فبالتالي اتجهوا لفكره هات المجهول. هو كده كده عطشان لبطولات، لتحفيز لجمهور، عطشان تاكتكس، عطشان يبان في العالميات، يبان في البطولات، اسمه يبرز، بحيث انه لو مشى عندك من تاني موسم او تالت موسم عمل سي في محترم يقدر يدرب اي فريق. كولر لو دماغه في التدريب، اي نادي دلوقتي في العالم ممكن يفكر في كولر عادي جدا. ليه؟ لانه درب النادي الاهلي وراح معاه كاس عالم واخد معاه افريقيا واخد معاه ده. فاهم انت الدنيا ماشيه ازاي؟ طيب تعالى بقى اقول لك معلومات عن خوسيه ريفيرو او ريفيرو، زي ما انت عايز تقول قول. الراجل ده اللي الناس كلها تعرفه من مين؟ من اورلاندو بايرتس لما قابلنا وكسبنا، بس محدش يعرف عنه اي حاجه. فتعالى بقى ان انا احكي لك مين الشخص ده وايه اتجاهاته وطريقه لعبه، اساسياته في الكوره بمعنى اصح، عشان انت تكون على درايه بالشخص ده لو تم التعاقد معه. والكلام كله ان هو هيوصل القاهره النهارده بجلسه مع كابتن محمود الخطيب، بص هو ورقيا المفروض كل حاجه هتتم النهارده. يعني الاعلان بالكتير قوي اسبوع، ده لو تم يعني بالكتير قوي اسبوع، عشان ريفيرو هيوصل القاهره للاتفاقات المعنويه النفسيه. انت ايه عارف لما تروح شغل الشركات ده لما يتعمل لك انترفيو، طب لو اتحطيت تحت ده، عارف انت الاسئله بتاعت الشركات دي، هو ده بالنسبه ده اللي هيحصل في الاجتماع النهارده. تمام. الشخص ده اسمه خوسيه لويس ريفيرو. تاريخ الميلاد 15 سبتمبر 1977، يعني حوالي 47 48 سنه. تمام. مكان الميلاد اسبانيا. انت ما دربتش حاجه اسبانيا قبل كده، فده بيأكد ان انت ماشي على نفس النهج، ماشي على نفس الطريقه اللي انت ماشي بيها مع كولر وفايلر وموسيماني، مع سواريش. انا نسيت اقول لك سواريش. كل دول كانوا مجهولين، في منهم اللي نجح وفي منهم اللي ما نجحش، واقل نجاح فيهم على الاقل اخد افريقيا. انت فاهم احنا بنتكلم في ايه؟ وطبعا موسيماني واخد معانا التاسعه دي، بالنسبه لنا يعني الدنيا وما فيها. طبعا اسال اي اهلاوي عن رقم 9 بس هيفتكر لك محمد مجدي قفشه واللوزه اللي حطها في ابو جبل كده، ولي. ماشي نكمل الموضوع. طيب اسباني قلنا. بدأ مسيرته التدريبيه في الفئات السنيه في اسبانيا، وتولى تدريب عده فرق شباب. خلاص يعني كله شباب في شباب. عمل كمساعد مدرب في فنلندا مع انديه هونكا. ركز في الاسامي عشان انا مش هينفع اقولها مرتين، دي اصلا بتعمل شد عضلي في اللسان. مع انديه هونكا وبي كي 35 فانتا. ما اعرفش ايه 35 فانتا ده، مش عارف يجيب كوكاكولا ولا المهم ركز بس. وهلسنكي ما اعرفش ايه هلسنكي ده. خلاص. وبعد كده تولى منصب المدير الفني لفريق انتر توركو الفنلندي اللي راح فيه عبد الله السعيد كده كام شهر ورجع، من 2019 ل 2021. دوري مجهول. وحقق معه المركز الثاني في الدوري، وتأهل للبطولات الأوروبية بعد غياب 6 سنوات. يعني بفكر واحد زي ده بدوري مجهول طبيعي انه يعمل حاجه. بيقول لك بعد غياب 6 سنوات. فالشخص ده عمل حاجه في بلد اصلا كانت تعبانه، فاللي هو ده يبين لك برضه نبذه ان الشخص عنده، يعني ما بالك بقى لو معاه امكانيات، معاه حاجات يقدر يعمل بيها، فدي برضه تختلف. وتولى تدريب اورلاندو بايرتس 1 يوليو 2022.
انجازاته مع اورلاندو بايرتس: كاس 2003 2022 و23 و24. اول مدرب يحقق اللقب 3 مرات متتاليه. افتكر ان هو اخذ الكاس ده 2022 و23 و24 وانت معاك في نفس البلد صن داونز، واخر كاس هو واخده 2024 ده واخده من صن داونز. ودي بالنسبه لي برضو كبيره، انك تلاعب صن داونز ومش انا اللي هشرح لك عن صن داونز، مش انا اللي هشرح لك عن تاكتكس صن داونز ولا طريقه لعبهم ولا فكره بقى التيم اللي معاك بفكرك انك تكسب صن داونز في كاس وتاخد 3 كؤوس في 3 سنين متتاليه في نفس البلد اللي فيها صن داونز. دي بالنسبه لي تحسب للراجل. تمام، يعني هو ده اللي يبين لي بقى ايه، ان الشخص ده ناقصه امكانيات، ناقصه بس ايه، حاجات يقدر يشتغل بيها، عناصر بس يقدر يستخدمها. واللي انا عرفته عن الراجل انه هجومي جدا جدا جدا، وده لا اخفيكم سرا يعني. انا بص، اجزم ان من ضمن الحاجات اللي دور عليها لجنه السكاوتنج في النادي الاهلي ان الشخص ده لازم يكون هجومي. قرفوا خلاص، واحنا كمان قرفنا من حته الدفاع بتاعت كولر ومش كولر. مش انا اللي هحكي لك بقى، انا طفح الكيل وذهب الليل يا حماده والله خالص يعني. تمام، نكمل. عمل ايه تاني الراجل ده؟ وكاس نيت بانك 2023 2024 ده كاس وده كاس. تمام، وصيف الدوري الجنوب افريقي الممتاز 22 23 و24، موسم 22 و23 و23 و24. الوصيف في الدوري اللي فيه سان داونز برضه مش سهل. ارجع اقول لك ان سان داونز من اجمد، يمكن من احسن الفرق وافضل الفرق بعد النادي الاهلي. تعرف تلعب الفرق. الكلمه دي مش ان انا اكسب بطوله، بتعرف تلعب، بتعرف تجيب اجوان، بتعرف تكسب، بس هي مش محظوظه في النهايات، وربنا ييسر لها الامر قدام بيراميدز ان شاء الله. ندخل بقى على المباراتين اللي مفيش اهم منهم النهارده. ركز معايا بقى عشان اللي لفت انتباهي حاجتين: لا تصريح ايمن الرمادي، ولا اعتراض جمهور نادي الزمالك ان هو ازاي يكسب، ولا ان هم يفكروا في نفسهم اللي هو احتمال لو كسبوا بيراميدز ممكن يدخلوا اصلا افريقيا عشان بيراميدز هيقع تاني فيكون عنده فرصه انه يشارك في افريقيا. لا، انا اعتراضي على الحكام اللي حكم الساحه بتاع الزمالك وبيراميدز احمد الغندور، ومش انا اللي هقول لك مين احمد الغندور. وبالنسبه لنادي الزمالك وجمهوره، احمد الغندور بيخدم النادي الاهلي اكتر ما بيخدم الزمالك. وبالنسبه لنا احنا، مش انا اللي هقول لك مين احمد الغندور. ركز بقى الناحيه الثانيه كده. محمود بسيوني حكم الساحه للاهلي وسيراميكا. فاكر مين محمود بسيوني؟ ايوه عليك نور، اللي كان موجود في الماتش اللي ما راحش فيه النادي الاهلي الاستاد. لنا الله على اتحاد الكرة ورابطة الأندية ومصر بحالها، والله العظيم. النهارده ماتش العمر لجمهور نادي الأهلي وللنادي الأهلي. أنت مش مطلوب منك غير إن أنت تكسب، مش مطلوب منك غير إن أنت تركز في الملعب وتشوف الفريق محتاج إيه وتعمله. ما تأننش، ما تبصيش غلط، كورتك تخلص بسرعة، تخلص الماتش بدري. ده اللي مطلوب منك، سهل وبسيط. أنت ماتشك قبل بيراميدز المفروض ده 70% من قوة بيراميدز مش هيلعبوا النهارده، اللي هو فيستون مايلي الفينيشر بتاع الفريق مش هيلعب النهارده. مروان حمدي حلو بس مش احسن من فيستون مايلي. ده كساحة يابا، ده جمهور النادي الزمالك ونادي الزمالك المفروض يكون عندهم دم ويكسبوا النهارده. ده مفروض، ده الف ب كورة يعني. تمام. الاهلي هيلعب الساعة 5 وبيراميدز والزمالك هيلعبوا الساعة 8. ان شاء الله التوفيق للنادي الاهلي، ان شاء الله يكون الفوز حلفنا النهارده، وباذن الله نكونوا منصورين النهارده. وان شاء الله اللي فيه خير ربنا يكتبه. انا مش عايز حاجه تاني، اللي ربنا كاتبه هو الخير، انا مش عايز اي حاجه تاني. انت اللي مطلوب منك انك تكسب، مالكش دعوه بنتيجه اي حد. انت كسبت ال3 ماتشات اللي جايين دول، وبيراميدز هيقع في ال3 ماتشات اللي جايين. اكسب. عايز الدوري، ما تفرطش في اي نقطه. انا مش هتكلم اكتر من كده. رامي ربيعه مش في التشكيله، محمد هاني مش في التشكيله للاصابه،
عودة أشرف داري من العناصر اللي فيها مكاسب كتير جدا. معرفش هيشارك أساسي ولا لأ، بس أهم حاجة عندي التركيز من كل اللعيبة. بس كده، وبالتوفيق لكل الناس. وبالتوفيق للزمالك. فانيلا البيضة بخطين حمر أنا أفضل أحبك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.